أنت الآن تستمع إلى رواية لا تقتل عصفورا ساخرا، تأليف هاربر لي، بصوت شهد علي، قراءة مخصصة لقراء بيت تحوت. الفصل 23. كان التعليق الوحيد الذي صدر عن آتيكوس هو: كنت أتمنى لو أن السيد يويل لا يمضغ التبغ. وفقا لرواية الآنسة ستيفاني كروفورد، على أي حال فقد كان آتيكوس يغادر مكتب البريد حين اقترب منه السيد يويل وشتمه وبصق عليه وهدد بقتله. وقالت الآنسة ستيفاني التي كانت هناك ورأت كل شيء إذ كانت تمر بالقرب من محلات جاتني جانجا إن آتيكوس لم يرمش له جفت، بل أخرج منديله ومسح وجهه ووقف هناك وترك السيد يويل يسميه بأسماء لا يمكن لها حتى أن تكررها بلسانها بأي شكل من الأشكال. كان السيد يويل محاربا قديما اشترك في حرب مجهولة، وقد كان رد فعل آتيكوس الهادئ جعله يقول له: أنت أكثر اعتدادا بنفسك من أن تتشاجر معي، أليس كذلك يا ابن الحرام يا محب الزنوج؟ وقالت الآنسة ستيفاني أن آتيكوس قال: لا، بل أنا أصبحت عجوزا على ذلك. ثم وضع يديه في جيبه وسار في طريقه. وقالت الآنسة ستيفاني إن مثل تلك المسائل تناسب شخصا كآتيكوس فنتش، فهو يستطيع أن يكون متحفظا تماما أحيانا، ولكننا جيم وأنا لم نتخذ المسألة على أنها مسلية. قلت: على أي حال فقد كان أعظم رام في المديرية. في مرة من المرات كان يستطيع. قال جيم: أنت تعرفين أنه يرفض حمل البندقية وهو لا يملك واحدة حتى، وتعرفين أنه حتى في تلك الليلة عند السجن لم يكن يحمل بندقية. قال لي مرة إن حمل البندقية هو دعوة لشخص ما كي يطلق النار عليه. قلت: الأمر الآن مختلف، سنطلب منه أن يستعير واحدة، وقد طلبنا منه ذلك بالفعل. فقال: هراء، ذلك دل. إن مناشدة الطبيعة الأفضل في آتيكوس قد يكون لها تأثير أفضل. وعلى أي حال فإننا سنموت جوعا إذا قتله بوب يويل، وزيادة على ذلك فإن العمة ألكسندريا هي التي ستربينا، وكنا نعرف جميعا ما الذي ستفعله أول ما تفعله وقبل أن يدفن آتيكوس، فهي ستدرس كاليبورنيا. قال جيم: إذا حاولت أنا البكاء وادعيت الإصابة بنوبة فأنا صغيرة بعد وفتاة أيضا، فقد يرضخ آتيكوس، ولكن هذا لم يكن صحيحا. إلا أن آتيكوس حين لاحظنا نتجول ببطء في الجوار، لا نأكل ولا نمارس اهتماماتنا المعتادة، اكتشف كم كنا خائفين. وقد قام في إحدى الليالي بإغراء جيم بمجلة لكرة القدم، ولما رأى جيم يقلب الصفحات ثم يرميها جانبا قال: ما الذي يقلقك يا بني؟ أجابه جيم متطرقا إلى لب الموضوع مباشرة: السيد يويل. ما الذي حدث؟ لم يحدث شيء، نحن خائفان عليك ونعتقد أن عليك أن تفعل شيئا ما حياله. ابتسم آتيكوس بسخرية وقال: وماذا أفعل؟ هل أوقع معه عقد سلام؟ حين يقول رجل ما إنه سينال منك فيبدو أنه يعني ما يقول. قال آتيكوس: لقد عانى ما قاله حين هددني يا جيم. عليك أن تحاول النظر إلى الأمور من وجهة نظر بوب يويل ولو لدقيقة واحدة. لقد حرمته في تلك المحاكمة من آخر خرقة من الصدق حاول أن يحتمي وراءها، هذا إن كانت لديه في الأصل أساسا. وكان على هذا الرجل أن ينتقم بطريقة ما، فهو من ذلك النوع من الناس. وهكذا فإن كان البصاق في وجهي وتهديده لي قد أنقذ ميالا يويل من جولة إضافية من الضرب، فأنا سعيد بما حصل. لقد كان عليه أن يفش خلقه في شخص ما، وأفضل أن أكون أنا ذلك الشخص وليس بالأحرى أولئك الأطفال الذين يملؤون منزله. هل تفهمني؟ أومأ جيم برأسي. دخلت العمة ألكسندريا الغرفة بينما قال آتيكوس يقول: ليس علينا أن نخشى بوب يويل إطلاقا، فقد أخرج كل ما عنده في ذلك الصباح. قالت العمة: لا يجب أن تكون واثقا إلى هذا الحد يا آتيكوس، فهو من ذلك النوع من الناس الذين قد يفعلون أي شيء يثأروا لأمر ما. أنت تعرف كيف يكون هؤلاء الناس عادة. وما الذي يمكن أن يفعله يويل ذاك لي يا أختي؟ قالت العمة: شيء ما وخلسة، عليك أن تأخذ ذلك بالحسبان. أجاب آتيكوس: ليس لدى أي شخص فيما يكون فرصة كبيرة ليرتكب شيئا خلسة. بعد ذلك نحن لم نعد خائفين. كان الصيف يشارف على الانتهاء، وقد استمتعنا بما تبقى منه قدر الإمكان. وقد أكد لنا آتيكوس أن توم روبنسون لن يحدث له شيء حتى تراجع المحكمة على قضيته، وأنما معه فرصة طيبة لإطلاق سراحه أو محاكمته من جديد على الأقل. كان الآن في سجن أنفلت بريزن فارم الذي يبعد 70 ميلا والواقع ضمن حدود مقاطعة تشستر،
وسألت أتيكوس إن كان يسمح لزوجة توم وأولاده أن يزوروه، فأجاب بالنفي. وسألته في إحدى الأمسيات إذا خسر الاستئناف ما الذي سيحدث له؟ قال أتيكوس سيذهب إلى الكرسي ما لم يخفف حاكم الولاية عقوبته. لم يحن وقت القلق بعد يا سكاوت، وأمامنا فرصة طيبة للفوز. كان جيم ممددا على الأريكة يقرأ في مجلة الميكانيك للجميع. رفع عينيه وقال ليس هذا عدلا، فهو لم يقتل أحدا حتى لو كان مذنبا بالفعل بما اتهم به. إنه لم يقضي على حياة أحد. قال أتيكوس أنت تعرف أن الاغتصاب في ولاية ألاباما يعتبر جريمة يعاقب عليها بالموت. نعم يا سيدي، ولكن هيئة المحلفين لم تكن مضطرة إلى الحكم عليه بالموت، ولو أرادت لحكمت عليه بالسجن 20 عاما. قال أتيكوس توم روبنسون شخص ملون. ليس في هذه المنطقة من العالم هيئة محلفين تقول نعتقد أنك مذنب ولكن لست مذنبا جدا، وذلك فيما يتعلق بتهمة كهذه، فقد كانت المسألة مسألة تبرئة مباشرة أو لا شيء إطلاقا. كان جيم يهز رأسه. أعرف أن ذلك ليس صحيحا، ولكني لا أستطيع أن أعرف مكمن الخطأ. ربما لا يجب أن يكون الاغتصاب جريمة يعاقب عليها بالموت. رمى أتيكوس صحيفته إلى القرب من كرسيه. قال إنه لم يعترض أبدا على القانون الخاص بالاغتصاب ولا مرة واحدة، ولكنه كان يشعر بارتياب عميق بمدى صحته كلما طلبت النيابة عقوبة الموت، وأقرت هيئة المحلفين طلبها اعتمادا على دليل عرضي تماما. ثم نظر إلي فرآني أستمع فتبسط في الكلام. أعني قبل أن يحكم على شخص بالإعدام لأنه ارتكب جريمة قتل مثلا، يجب أن يكون هناك شاهد عيان أو شاهدان. يجب أن يكون هناك شاهد يقول نعم لقد كنت هناك ورأيته وهو يجذب الزناد. قال جيم ولكن أشخاصا كثيرين شنقوا بناء على دليل عرضي. أعرف ذلك، وربما كان كثيرون منهم يستحقون الشنق فعلا، ولكن في حالة عدم توفر شاهد العيان فهناك دائما شك ما، وأحيانا ظل لشك. القانون يسميه شك معقول، ولكني أعتقد أن المتهم مخول بأن يكون فوق الشك. هناك دائما احتمال، مهما كان هذا الاحتمال غير وارد، بأن المتهم بريء. قال جيم بعناد إذن فالمسألة تعود في النهاية إلى هيئة المحلفين. يجب أن نتخلص من نظام المحلفين. بذل أتيكوس جهدا حتى لا يبتسم، ولكنه لم يستطع مغالبة الابتسام. قال أنت تقسو علينا نوعا ما يا بني. أعتقد أن هناك طريقة أفضل. يجب تغيير القانون، تغييره بحيث يكون للقضاة فقط حق تثبيت العقوبة بالنسبة للقضايا التي تتعلق بالإعدام. إذن فلتذهب إلى مونتغومري وتغير القانون. ستدهش إذا عرفت مدى صعوبة ذلك. لن أعيش لأرى القانون يتغير، وإذا عشت لتراه أنت فستكون رجلا طاعنا في السن. لم يعجب ذلك جيم. قال لا يا سيدي، يجب التخلص من نظام المحلفين، فالرجل لم يكن مذنبا في الأصل وقالوا إنه مذنب. لو كنت واحدا من أولئك المحلفين يا بني ومعك 11 صبيا من أترابك لكان توم رجلا حرا الآن، فحتى الآن لم يتدخل أي أمر في تفكيرك. أما أولئك المحلفون في قضية توم فهم 12 رجلا عاقلا في الحياة اليومية، ولكنك لاحظت أن شيئا ما كان يحول بينهم وبين التفكير العقلاني، كما شاهدت الشيء نفسه في تلك الليلة أمام السجن. وحين ابتعد ذلك الطاقم لم يبتعد أفراده لأنهم أشخاص عاقلون، بل ابتعدوا لأننا كنا هناك شيء ما في عالمنا هذا يجعل الناس يفقدون عقولهم، وفي هذه الحالة لا يستطيعون أن يعدلوا حتى ولو حاولوا. في محاكمنا حين تكون هناك شهادة رجل أبيض ضد شهادة رجل أسود فالأبيض هو الرابح دائما. إنها حقيقة بشعة جدا، ولكنها من حقائق الحياة. قال جيم بإصرار هذا بعيد عن العدل، ثم ضرب ركبته بيده وقال لا يمكنك أن تدين شخصا بدليل كذلك الدليل، أليس كذلك؟ لا يمكنك أنت ذلك، ولكنهم هم قادرون على ذلك. المكان الوحيد الذي يجب أن يعامل فيه الإنسان بعدل هو قاعة المحكمة مهما كان لونه، ولكن للناس أسلوبهم الخاص في حمل مشاعر البغض الخاصة بهم إلى منصة المحلفين. وحين تكبر سترى البيض وهم يغشون السود في كل يوم من أيام حياتك. ولكن دعني أقول لك شيئا يجب ألا تنساه، كلما غش رجل أبيض رجل أسود كائنا من كان ذلك الرجل ومهما بلغت ثروته أو عراقة أسرته فإنه لا شك شخص وضيع. كان أتيكوس يتحدث بهدوء إلى حد أن كلمته الأخيرة تحطمت بجلبة على آذاننا،
نظرت نحوه فرأيت وجهه متقدا. ليس هناك ما يثير اشمئزازي أكثر من رؤية رجل أبيض تافه يستغل جهل زنجي لا تتجاهل الأمر، فهو يتفاقم، وفي يوم من الأيام سندفع حساب فاتورة ما حدث وما يحدث، وآمل ألا يكون ذلك في فترة حياتكما أيها الطفلان. كان جيم يحك رأسه، وفجأة اتسعت عيناه وقال: يا أتيكوس، لماذا لا يختار أشخاص مثلنا ومثل الآنسة مودي يكونون بين هيئة المحلفين؟ أنت لا ترى شخصا واحدا من بلدة مايكوم ضمن هيئة المحلفين، فكلهم من منطقة الغابات. استند أتيكوس إلى الوراء في كرسيه الهزاز، ولسبب ما بدا عليه أنه سر من جم. قال: كنت أتساءل في نفسي متى يا ترى خطر لك ذلك الخاطر؟ على كل حال هناك أسباب كثيرة، منها مثلا أن الآنسة مودي لا يمكن أن تكون ضمن هيئة المحلفين لأنها امرأة. شعرت بالنقمة فقلت: أتعني أن النساء في ألاباما لا يمكنهن؟ نعم، وأعتقد أن الهدف من ذلك هو حماية سيداتنا الرقيقات من حدود دعاو كدعوى توم. وزيادة عليه فإني أشك في أن يتم البث في أي دعوة في مثل تلك الحالة، فالسيدات سيقاطعن باستمرار ليطرحن الأسئلة. ضحكنا جيم وأنا. كان وجود الآنسة مودي ضمن هيئة محلفين أمرا مؤثرا، وفكرت في السيدة دبوز العجوز على كرسيها ذي العجلات وهي تقول: أوقف ذلك الطرق يا جون تايلر، أنا أريد أن أسأل هذا الرجل سؤالا. ربما كان أجدادنا يتمتعون بالحكمة فعلا. كان أتيكوس يقول: بالنسبة لأناس من أمثالنا فهذه هي حصتنا من الفاتورة. في العادة نحصل على المحلفين الذين نستحق. إن سكان مايكوم الشجعان غير مهتمين أولا، أما ثانيا فهم خائفون. ثم هم، سأل جيم: خائفون لماذا؟ ماذا لو أن السيد لينكتس هو الذي سيقرر مبلغ الأضرار الذي سيؤدي إلى الآنسة مودي لو حدث مثل أن الآنسة راشيل دهستها بسيارة؟ إن السيد لينكتس لن يفكر في أن يخسر أي منهما كزبون لمحله التجاري، أليس كذلك؟ ولذا فإنه يقول للقاضي تايلر إنه لا يستطيع أن يكون ضمن هيئة المحلفين، لأنه ليس لديه من يهتم بمخزنه خلال غيابه. وهكذا يعذر القاضي تايلر، وأحيانا يعذره بغضب. سألت: وما الذي سيجعله يظن أن إحداهن ستتوقف عن الشراء من مخزنه؟ قال جيم: الآنسة راشيل ستفعل ذلك، ولكن تصويت المحلفين يظل سريا، أليس كذلك؟ ضحك أبونا وقال: أمامك الكثير لتتعلمه بعد يا بني. من المفروض أن يبقى تصويت المحلفين سرا، ولكن العمل كمحلف يجبر الإنسان على أن يقرر شيئا ويدلي برأيه فيه. لا يحب الناس ذلك، ففي بعض الأحيان يكون ذلك أمرا لا يدعو إلى السرور. ولكن محلفي توم وصلوا إلى قرارهم بسرعة. تحركت أصابع أتيكوس نحو ساعة جيبه. لا، لن يكن الأمر كذلك، قالها بهمس وكأنه يتحدث إلى نفسه، ثم استأنف: كان ذلك هو الشيء الذي جعلني أفكر بأن هذه قد تكون ظلا لبداية ما. لقد أمضى المحلفون ساعات قليلة حتى وصلوا إلى القرار. كان قرارهم أمرا لا مناص منه، فهم سيدينون المتهم، ولكنهم يصلون إليه عادة بدقائق قليلة. في هذه المرة، وهنا قطع حديثه ونظر إلينا: ربما تودون أن تعرفوا أن هناك شخصا واحدا بذل جهدا كبيرا، وفي البداية كان هذا الشخص يزمجر مطالبا بالبراءة الكاملة. دهش جيم فسأل: من؟ التمت عينا أتيكوس وقال: لا أستطيع أن أقول من، ولكني سأخبركم بالتالي، ولن أذهب أبعد من ذلك. كان واحدا من أصدقائكم القدامى من أولد سايرون. صاح جيم بصوت كالنباح: أحد أفراد أسرة كانينغهام، واحد من... لم أميز أي واحدا منهم ضمن هيئة المحلفين. لا شك أنك تمزح. ثم نظر إلى أتيكوس نظرة جانبية: إنه واحد من أقاربهم، له حدبة. لم يلفت نظري. له حدبة كان يمكن أن يلفت نظري، ولكن لم يحدث. قال جيم بلهجة تبجيلية: يا للسماء، الآن يريدون قتله، وبعد لحظة يحاولون إطلاق سراحهم. لا يمكن لي أن أفهم هؤلاء البشر طوال حياتي. قال أتيكوس: إن كل ما على المرء أن يفعله هو أن يعرفهم، وإن آل كانينغهام لم يأخذوا أو ينتزعوا شيئا من أي شخص منذ أن هاجروا إلى العالم الجديد. قال: إن الأمر الآخر المتعلق بهم هو أنك ما إن تكسب احترامهم فإنهم يساندونك بكل ما فيه من قوة،
وإن لديه شعورا ولكنه مجرد شك لا أكثر بأنهم غادروا السجن في تلك الليلة يحملون احتراما كبيرا جدا لآل فينش، ثم أنه حتى يغير أحد أفراد آل كانينغهام رأيه فلا بد من حدوث صاعقة، وزيادة عليه لا بد أن يقوم فرد آخر من آل كانينغهام بإقناع هذا الشخص. ثم قال: لو كان لدينا 2 من أفراد تلك الجمهرة التي هاجمت السجن لكان لدينا هيئة محلفين لا تستطيع اتخاذ أي قرار. قال جيم ببطء: هل تعني أنك وضعت بالفعل ضمن هيئة المحلفين رجلا أراد قتلك قبل ذلك بليلة؟ كيف أمكنك أن تخاطب بمثل تلك الطريقة؟ كيف؟ حين تحلل الأمر سترى أن المخاطرة كانت قليلة. لا يوجد فرق بين شخص ذاهب ليدين وآخر ذاهب ليدين، أليس كذلك؟ ولكن هناك فرق ضئيل جدا بين إنسان ذاهب ليدين وآخر مشوش العقل قليلا، أليس كذلك؟ لقد كان المجهول الوحيد على اللائحة كلها. سألته: ما قرابة ذلك الرجل من السيد وولتر كانينغهام؟ نهض آتيكوس وتمط وتثاءب. لم يكن قد حان وقت نومنا نحن بعد، ولكننا فهمنا أنه أراد أن نمنحه فرصة لقراءة صحيفته. التقطها وفتحها ثم نقرني على رأسي نقرة خفيفة. دندن متحدثا إلى نفسه: لنرى الآن. لقد تذكرت إنه ابن عمه وابن خالته في الآن نفسه. وكيف يمكن ذلك؟ وجد أختان من أخين. هذا كل ما لدي لأقوله لك، وعليك أن تحليها بنفسك. عذبت نفسي ثم وصلت إلى حل، هو أني لو تزوجت من جيم وكان لدي الأخت وتزوجها فسيكون أولادنا أولاد خالة في الوقت نفسه. ثم قلت لجيم بعد أن كان آتيكوس قد غادر الغرفة: عجبا يا جيم، إن آل كانينغهام أشخاص مضحكون. هل سمعت ما قيل يا عمتي؟ عم ألكسندرا تحوك بصوت ولم تكن تراقبنا. كانت تجلس في كرسيها وسلة الشغل إلى جانبها وقد نشرت بساطها على حضنها. لما كانت السيدات تحوك الأبسط في الليل الحار؟ أمر حيرني فعلا. قالت: سمعته. تذكرت تلك المناسبة البعيدة المأساوية حين أسرعت للدفاع عن وولتر كانينغهام الصغير، والآن أنا سعيدة لأني فعلت ما فعلته. قلت: ما إن تبدأ المدرسة حتى أدعو وولتر إلى البيت على الغداء. هكذا خططت وقد نسيت قراري الخاص بأن أضربه في المرة التالية التي سأراه فيها. يمكنه البقاء معنا أحيانا بعد المدرسة أيضا. يمكن لآتيكوس أن يأخذه بالسيارة إلى أولد سارون، وربما سيستطيع أن يقضي الليل معنا أحيانا. ما رأيك يا جيم؟ موافق؟ قالت العامة ألكسندرا: سنرى. وفي العادة يكون مثل هذا التصريح منها تهديدا وليس وعدا. ولدهشتي التفت إليه وقلت: لما لا يا عمتي؟ إنهم أناس طيبون. نظرت إلي من فوق نظارتيها الخاصتين بالخياطة وقالت: يا جان لويس، لا شك أبدا في أنهم أناس طيبون، ولكنهم ليسوا من طينتنا. قال جيم: إنها تعني أنهم جاهلون يا سكاوت. وما هو الجاهل؟ أوه، إنه ذو الذوق الرديء. إنهم يحبون العزف على الكمان وما شابه. وأنا أيضا. قالت العامة ألكسندرا: لا تكوني حمقاء يا جان لويس، فالمسألة هي أنك تستطيعين أن تفركي وولتر كانينغهام حتى يلمع جلده، وتستطيعين أن تلبسيه حذاء وبدلة جديدة، ولكنه لن يكون مثل جيم أبدا. وزيادة عليه فإن في تلك العائلة نزعة إلى السكر. إن نساء آل فينش لا يبدين اهتماما بمثل هذا النوع من الناس. قال جيم: يا عمتي، إنها لم تبلغ 9 بعد، ولكن من الأفضل أن تتعلم ذلك من الآن. ها قد تحدثت العامة ألكسندرا، ولقد ذكرتني جيدا بآخر مرة قامت فيها بالاعتراض بجدة. لم أعرف السبب أبدا، وكان ذلك حين كنت منهمكة بالخطط الخاصة بزيارة منزل كالبورنيا. كنت فضولية ومهتمة بالموضوع، وكنت أريد أن أكون ضيفتها وأرى كيف كانت تعيش ومن هم أصدقاؤها. ربما كان ذلك أشبه بمن يريد أن يرى الوجه الآخر للقمر. في هذه المرة كانت التكتيكات مختلفة، ولكن هدف العامة ألكسندرا كان هو نفسه. ربما كان هذا هو السبب الذي دفعها لتأتي وتعيش معنا، لتساعدنا على اختيار أصدقائنا، أن أصدها طالما أستطيع. لذلك قلت: إن كانوا أناسا طيبين، لما لا أستطيع إذن أن أكون لطيفة مع وولتر؟ لم أقل إن عليك ألا تكوني لطيفة معه، يجب أن تكوني ودودة ومهذبة معه، يجب أن تكوني مؤدبة مع الجميع يا عزيزتي، ولكن لا يجب أن تدعيه إلى البيت. وماذا لو كان من أقربائنا؟ إنه ليس من أقربائنا، ولكن حتى ولو كان كذلك لما تغير جوابي. قال جيم مدافعا: يا عمتي، يقول آتيكوس إن المرء يستطيع اختيار أصدقائه، ولكنه لا يستطيع اختيار أفراد عائلته. سيبقون أقرباءه سواء أقر بذلك أم لا، وحين لا يقر بذلك فإنه يبدو غبيا تماما. هذا هو أبوكما، وهذا رأيه منذ زمن بعيد. ولكني لازلت أقول إن جان لويس لن تدعو وولتر كانينغهام إلى هذا البيت، وحتى ولو كان ابن عمها وابن خالتها في آن واحد فإنه لن يستقبل في هذا البيت ما لم يكن ذلك ليقابل آتيكوس بشأن يخص العمل.
أعتقد أن هذا الأمر مبتوت فيه. كانت قد قالت لا، ولكن عليها أن تشرح أسبابها هذه المرة، لذا سألتها: ولكني أريد أن ألعب مع والتر يا عمتي، فلما لا أستطيع؟ خلعت نظارتيها ثم حدقت فيها وقالت: سأقول لك لما لا، لأنه حثالة، لهذا لا أريدك أن تلعبي معه. لن أسمح لك بالتواجد معي حتى لا تتعلمي عاداته، وما لا يعرف سوى الرب ماذا أيضا. أنت كما أنت الآن مشكلة كافية وافية لأبيك. لا أعرف ما الذي كنت سأفعله، ولكن جيم أوقفني عند حدي، فقد أمسكني من كتفي ووضع ذراعه حولي وقادني وأنا أبكي بجنون إلى غرفة نومي. سمعنا أتيكوس فأطل برأسه من باب غرفته، ولكن جيم قال له بصرامة: لا شيء يا سيدي، كل شيء على ما يرام. فعاد أتيكوس إلى غرفته. قال جيم: ما رأيك ببعض العلكة؟ ثم مد يده إلى جيبه وأخرج بعضا منها ومن النوع الفاخر، وقد استغرقت مني تلك العلكة دقائق حتى حولتها إلى حشوة مريحة داخل فمي بعد أن استمتعت بسكرها. كان جيم يعيد ترتيب بعض الأمور على منضدة السينة. كان شعره كثيفا زيتيا في الخلف وفي الأمام، وقد سألت في نفسي إن كان سيبدو أبدا كشعر الرجل في المستقبل. ربما لو حلقه كله وبدأ ينمو من جديد فسيعود شعره إلى ما كان عليه. كان حاجبه قد أصبح أكثف، كما لاحظت أنه أصبح أكثر نحولا، إنه يصبح أكثر طولا. حين تلفت لابد أنه ظن أني قد بدأت أبكي من جديد، لأنه قال: هل أريك شيئا شريطة ألا تفشي السر إلى أحد؟ قال ذلك وهو يفك أزرار قميصه ويبتسم بخجل. حسنا، ما هو؟ ألا تستطيعين أن تريه؟ لا، إنه شعر. أين؟ هنا تماما. لقد كان لطيفا معي هذه الليلة، لذا قلت له أنه يبدو جميلا، ولكني لم أرى شيئا. إنه جميل فعلا يا جيم. وتحت إبطي أيضا سأذهب لألعب كرة القدم في العام القادم. سكاوت، لا تجعل العمة تثير غضبك. لقد بدا لي أنه كان يقول لي البارحة فحسب إن علي ألا أثير غضب العمة. أنت تعرفين أنها غير معتادة على البنات، أو في أحسن الأحوال البنات من أمثالك. إنها تحاول أن تصنع منك سيدة محترمة. ألا يمكنك أن تتعلمي الخياطة أو ما شابه؟ لا بحق الجحيم، إنها لا تحبني. هذا كل ما في الأمر، وأنا لا يهمني أن تلقيبها لوالتر كانينغهام بالحثالة هو الذي جعلني أغضب، وليس ما قالته عن أني أمثل مشكلة لأتيكوس. فقد وضح لي هو موقفه مني بصراحة. فقد سألته إن كنت أمثل مشكلة له، وقال إني لست بالمشكلة الكبيرة، وفي أسوأ الحالات فإني مشكلة يستطيع حلها. ألا أقلق فكري ولو لثانية واحدة بأني أزعجه. لا، لقد غضبت بسبب والتر، فهو ليس حثالة يا جيم، إنه ليس كآل يويل. رفس حذاءه ثم وضع رجليه على السرير، أسند نفسه إلى وسادة وأضاء نور القراءة. قال: أتعرفين يا سكاوت، لقد فهمت القضية كلها الآن. لقد فكرت بها كثيرا مؤخرا، وقد استطعت فهمها كلها. هناك 4 أنواع من الأشخاص في العالم. هناك النوع العادي من أمثالنا والجيران، وهناك النوع من أمثال آل كانينغهام الذين يعيشون في الغابات، والنوع من أمثال آل يويل هناك عند مقلب القمامة والزنوج. وماذا عن الصينيين الذين يقنطون مقاطعة بولدوين؟ أنا أعني سكان مقاطعة مايكوم، والمسألة هي أن نوعنا لا يحب نوع آل كانينغهام، وهؤلاء لا يحبون نوع آل يويل، وآل يويل يكرهون ويحتقرون الأشخاص الملونين. هنا قلت لجيم إنه لو كان كلامه صحيحا فلماذا لم يبرأ محلفه توم، وهم كلهم أشخاص شبيهون بآل كانينغهام، لم يبرئوه نكاية بآل يويل. أزاح جيم سؤالي بيده مبعدا إياه على أساس أنه طفولي. قال: هل تعلمين أني رأيت أتيكوس يدق بقدمه الأرض عندما يكون هناك عزف على الكمان في الراديو، وأنه يحب المشروب المحظوظ أكثر من أي شخص آخر عرفته؟ إذن فهذا يجعلنا كآل كانينغهام. لا أرى السبب في أن عمتي... لا، دعيني أنهي حديثي أولا. كلامك صحيح، ولكننا لا نزال نختلف عنه على نحو ما. قال أتيكوس مرة إن السبب في أن عمتي مولعة بالعائلة هو أن كل ما لدينا هو الخلفية الاجتماعية. لدينا سمتا واحدا يدعم هذه الخلفية. حسنا يا جيم، لا أعرف. لقد قال لي أتيكوس مرة إن معظم ما يقال عن العائلات العريقة كلام فارغ، لأن عائلة كل شخص قديمة قدم عائلة أي شخص آخر. وسألته إن كان ذلك يشمل الأشخاص الملونين والإنجليز، فرد علي بالإيجاب. قال جيم: الخلفية الاجتماعية لا تعني العائلة العريقة، بل تعني منذ متى كانت عائلة المرء تقرأ وتكتب. يا سكاوت، لقد درست هذه المسألة كثيرا، وهذا هو السبب الوحيد الذي اكتشفته. في قديم الزمن حين كان آل فرنش لا يزالون في مصر، لابد أن أحدهم تعلم شيئا من الهيروغليفية وعلمها لابنه. وهنا ضحك جيم ثم استأنف قائلا: تصوري أن عمتي فخورة بأن أبا جدها كان
يستطيع القراءة والكتابة. إن السيدات يختارن أشياء مضحكة ليفخرن بها. حسنا، أنا سعيدة أنه كان يستطيع ذلك، وإلا فمن كان سيعلم أتيكوس والآخرين؟ ولو أن أتيكوس لا يستطيع القراءة لكنا أنت وأنا في ورطة، ولكني لا أعتقد أن هذه هي الخلفية الاجتماعية يا جيم. حسنا، كيف تفسرين إذن أن آل كانينغهام مختلفون عنا؟ السيد وولتر لا يستطيع بالكاد توقيع اسمه، لقد رأيته. كل ما في الأمر أننا كنا نمارس القراءة والكتابة قبلهم بزمن طويل. لا، بل يجب على كل شخص أن يتعلم، فلا أحد يولد وهو متعلم. إن وولتر ذكي كما يجب، ولكنه يتخلف أحيانا لأن عليه أن يبقى في البيت ليساعد أباه. إنه لا ينقصه أي شيء. لا يا جيم، أعتقد أن هناك نوعا واحدا من الناس، إنه الناس. التفت جيم وضرب مخدته، وحين عاد ليستند عليها كان وجهه يعلوه الغموض. كان قد غرق الآن في إحدى نوبات إحساسه بالإحباط، وكنت قد شعرت بالتعب. عقد حاجبيه وأصبح فمه خطا نحيلا. صمت لفترة، قال أخيرا: هذا ما فكرت به أنا أيضا حين كنت في مثل عمرك، ولكن لو كان هناك نوع واحد من الناس فلماذا لا يتفاهمون معا؟ وإذا كانوا كلهم متشابهون فلماذا ينحرفون عن المسار ليحتقر الواحد منهم الآخر؟ أظن أني بدأت أفهم شيئا ما. أظن أني بدأت أفهم السبب في أن بورادلي بقي محجوزا في المنزل كل هذه السنوات وغلق عليه النوافذ والأبواب. السبب في ذلك هو أنه يريد أن يبقى في الداخل.